العجينة تاعي. اي بصح العجينة تاعك ما تعضوش، normalement تقول له اعطيني sinon نبيع la maîtresse. علاش تعض direct؟ بيحصل. من بعدك ما درت والو. شوف. تعطيته. انا غادي شباب وديك. اه non، راح خرج خرج من هذوك، يجي باباك يعرش لي، خرج يا. Bye bye رشيدة. هذه رشيدة، فهموني شكون رشيدة؟ رشيدة. شكون رشيدة؟ تحبها؟ ايه. واسمها شحال في عمرها؟ صغيرة ولا كبيرة؟ كبيرة. إيه. الدنيا. واش دير؟ صرت كبير جلال وفكهش. شكون هادو اصحابك؟ ما جلال وكنت patrouille. قال لي جا علاء son cousin، قالوا patrouille، زعما عايرو patrouille. Mais اديمو اديمو، شكون رشيدة؟ ما قدرتش ما قدرتش. قال لك لا. رشيدة وأخرى. كبيرة، واش دير لك؟ واحدة أخرى، طيب لك، واش واحدة دير لك؟ أخرى. نطيب لكم في la crèche؟ تقريكم؟ اللي تحب لينا. اللي تحبك انت؟ مع لينا. شكون نينا؟ لينا. اللي تقرا معاك؟ اه. وشكون اللي تحبها بزاف، شكون؟ لينا برساسي. اه. لينا برساسي. بالاسم ولا؟ عدود العديد. تعال تعال، دقيقة دقيقه، واسمها هذيك اللي تحبها بزاف تاع تونس، واسمها؟ تاع تونس هذيك وحدة. لوي. لويزا. لويزان، دربي كثير لويزان، غير يقعد هكا زعما، غير زعما ينوض صباح ربي يقول هاي نروحو ناكلو petit déj، نقول له علاش نروحو ناكلو دوكا يقول لي لا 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 باش نشوفو لويزان. نروح لتونس. خلاص باش نروحو لتونس. انا نروح لتونس. وعلاه؟ باكون نحبها. تحبها؟ ايه. يا يما يا يما، انا اللي تجرجرني من صغرى وحبي تجرجرني معانا لتونس، تما كي تكبر واش دير فيا؟ تديني هكا هكا هكا. رجعت العديدة. إيه. اسمع، قلت لك راجل كيما اديمو. عمي وفتح كبير عليك. كبير عليا باينه، انا صغيرة عليها، وانت يا كبير عليها الميزان ولا هي كبير عليك؟ كبير عليها بزاف. لا لا، هي كبيرة عليك. نقول لك نضرب عليك الزيت وجحهم. تسمى pour toi، قال لي ضرب عليك رشات وجحت، معناها كبير واعر. OK، اديمو، قالوا لك تحبها ايميلي؟ حبها ايه. شحال تحبها؟ شكون تحب بزاف، انا ولا ايميلي؟ ميلو ايميلي. وعلاش؟ حبهم بزاف. Parce que انا شكون؟ بيسو. ما. ماما. وهي إيميلي. اختي. دائما نفهموا، نقولوا زعما كي نسقسوا زعما شكون تحب اكثر، نحبهم كامل. تحب هذيك ماما هذيك اختي، باش ما كيسقسوا غدا غدا شكون تحب اكثر، ماما ولا مرتك، ماماك ولا مرتك، يقول لهم هذيك ماما وهذيك مرتي، تما نحبهم في زوج، يتعلم يحب كامل. عجلو عبالها هذه يكون ينطق. لا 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 لا، contraire، même لو كان ينطق، احبس، même لو كان ينطق يقول حب ماما، والطفله اللي مسكينه تكون مرته هي اللي ماما هي اللي يكون يحبها اكثر، parce que راح يساكريفي معاها كاع حياته، تزعف. تما logiquement راح يحب les deux parties، كل حاجة في بلاصتها. لازم تعلم ولادكم ملي يكونوا صغار كل حاجة في بلاصتها. ديك 16. إيه، باش كي كبرت. انا استاذه، اسمعوا اسمعوا، انا استاذه في الدار. نعاونك يديك. هي وحقه وسلطان كيفاه، ما توحشتوش؟ توحشتو. وقتاش؟